يلا السلام عليكم شباب حبايبنا. عيني صار لنا هواي ما مصور لكم هذول الطيور. لا والله يمكن صورناها من طلعناها برا. المهم حبايبنا ذن الزناقي طيتن كورس مال ديدان الطيور كلهن. راح اشوف لكم البلاوي اللي طلعن. قبل كل شي خلي بس اشوف لكم البلاوي اللي طلعن من هاي الطيرة. شوفوا شوفوا هذا ها اليوم شمرته، واكو هذا اول ما نطيته اياه ورا ساعة مباشرة اشتغل عنده، يعني علاج الا عالمي. ان شاء الله اصور لكم العلاج ونوعيته شنو هو. هسه والله صورته ما عندي. طبعا قمت فردت الايرانيات طيره فحط طيره فحط سويتين لن زوج لن ام العلم تك جنح. شوف الجنح الثاني هذا شوفوا، وهاي الطيرة كذلك. طبعا ذني هيك حوايبنا، وذني زوج همين. صلاة على محمد. مستواهن كلش لرافل. طبعا بعتهن لرافل ذني بعتهن البحمر. وذني البلاج هم بعتهن. شوفوا ما شاء الله ذني وقن ذني الودعيات هم عليهن عبله. خبرنا واحد من بغداد يريد من اول مصلاويات. الصلوات على محمد. شوفوا لي حبايب ذني، شوفوا لي الجمال حبايبنا، شوفوا لي النقشه، شوفوا لي ذني البزارق لطيور عالميه. هسه راح يقول لك سيف ليش انت بقيت ذني البزار العيون السود؟ حبايبنا بس شوفوا لي اياهن، شوفوا لي خرقهن. شوف هاك، شوف النقشه، شوفوا الشكل حبايب. هاي الطيره فحد ذني بقيتهن من البزارق. شوفوا لي ما شاء الله، الصلوات على محمد. لان ان شاء الله نطيرهن. انا عندي 6 حبايب، 6. تعال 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 تعال، ما خلصنا. لان الايرانات هم حطت هنا، ما عندي مكان هسه بين ما اصفي الامور. شوفوا ما شاء الله، شوفوا النقش. طيور هسه هنا ما اعتقد شوفوا طار رعشه وكسره. شوفوا صلوات على محمد. هاي للبيع حبايبنا، طيارة عالمية مطيار. هذا من طيوري حبايبنا، هاي الطيارة من طيوري، من الطيور اللي شفت قديمات اللي عندي. هاي من عندهن، هاي فرخة مطتها صاحبي. شوفوا الصلوات على محمد. والله ما اعتقد احتمال نطيرها، مو مشكلة. حبايبنا اني عند انشر لكم اياهن مو للبيع، للعرض فقط. ذني حبايبنا شوفوا لي ما شاء الله هذا الفحل البزرق، شوفوا لي هذا البحمر على حني، شوفوا لي اللبخة ما شاء الله، طير عالمي. ذني 4 فرخات وياهن، ذني ان شاء الله نخرجهن وياهن. ذني شوفوا ما شاء الله، صلوات على محمد، كلنا عيون بيض. صلوات على محمد. شوف راح اشوفكم زوج يعني تتعب وتقول تحفة، تتعب وتقول تحفة. شوفوا لي هان ما شاء الله. خلاص انا ما احكي، مرات يقول لك هذا يبالغ ما ادري شنو، يقول لك مرات هذا يبالغ بالحكي. انا ما احكي مرات، خلي التعليق لكم، خلي الحكي لكم وانتو سولفوا، انتو سولفوا بالطير وبالصبغة وبالمستوى. شوفوا ما شاء الله هاي الطيرة، صلوات على محمد. الفحل ما شاء الله عالم، الفحل عنبر سرله شوية. شوفوا ما شاء الله، هاك حبايبي، شوفوا الضخامة ديل شرق، شوفوا المستوى حبايبنا ما شاء الله. هاي الطيرة طبعا عبالي فحل باكستانية، راس وذيل صافية ما شاء الله. من حبايبنا يعني عددنا 2 4 6 6 8 10 12 13 14 16 17 17 18 20 22 21، يعني قول 20 تك، 20 تك قول حبايبنا. هسه نطلع للسطح ونصور لكم الباقي الفيديو. تحياتي لكم، انتظرونا. رجعنا حبايبنا. طبعا اليوم سوينا إدامة للبراجة كلها، نظفت البراجة، ضربت لها بيلر. هذا النار طبعا هواي ما يعرفون هذا شنو هو، اقول لهم مثلا بيلر، يقول لي شنو البيلر؟ هذا حبايبنا هذا يستعملوه بالماستك، يحرقون بالماستك. شوفوا ايه هذا، ما اريد نصور لها. ايرانيات باعا باكر ان شاء الله ندزن. هذا البرج حبايبنا هنا راح اخلي الطيور، نظفته، حركت الترايش، شوفوا اثر الحرق، ترايش كلياته افتريت عليها، رغم انه انا البارحة حطيت لهن ديتول هذا مال المستشفى اللي يخلوه للمستشفى، خليت لهم اياه. بعت الزواج الكعاكيل، طلعت من الفحلة عندي زوج حلة طلعتها عندي فعل هنا بشذر راس وذيل، هذا ما شاء الله عالمي، بس شنو هو مشكلة من يطير يروح، ما ادري وين يروح يزومن، فما اريد هيك طير، اريد طير ويا الطيور يبقى. ذن حبايبنا الطيور. طبعا ذنيش اللي الواحد 20 تك ما راح اخليهم ويا ذني، ليش؟ راح ينضاربن هنا. اشتغلت هذني، حطيت لهن هسه كورس ديدان ما شاء الله، خلصت الديدان قويت البارحه. باكر ان شاء الله الكورس الفيتامين والمنشطات للطيور كلهن اخلي لهن، بعدين نلقح زيتي. اكمل هذين الشغلتين واللقاح للطيور كلهن، ذني يبقى بهذا البرج، وذنيك الجدد اخليهن بهذا البرج مؤقتا. طلعهن سويه، نجلدهن سويه على ذاك البرج، بعدين نطبقهن هنا. بعدين احتمال اجيب ذن الطباقه، اخلي طباقه هنا، او شوف شو نسوي هنا، او والله يمكن نجيب حلات احسن. اكتبوا لنا بالتعاليق شو نجيب، طباقه لو حلات، لان الطباقه مفروض لازم اقطعهن، والحلات ما راح تاخذ مكان يعني هوايه. يعني هسه عندي هنا حله ترهم حلو، عندي هنا حله ترهم 2، حلتين، هنا حله 3 3 3 3 3 4 5 6، 6 حلات، وجوا 5 11 حله ترهم، يعني شيل 22 تك، 22 تك. بس المشكلة عندي هسه، مشكلة وين المشكلة؟ عندي هذا الطيرة، هاي الطيرة وهذا الفحل، ذني ما متزوجات وما لازم اتحله، ذني زوج. هذا الفحل وهاي الطيرة ما مزوجات، ما طيرة اعتقد ما ادري فحل، المهم ذني ما مزوجات ما لازم اتحله، ذني ثلاثة بحلة ما مزوجات، هذا الفحل ما مزوج، ذني بحلة ما مزوجات، عرفت شلون؟ هذا الفحل ما مزوج. يعني هاي هنا المشكلة، اذا اخلين هنا حبايب راح يصير حل وشد، فالفرخات مستحيل اخليهن وياهن، مستحيل، لازم نعزلهن ويا امهاتهن هنا بهذا البرج. او عليش احنا مال على مال منو نخليهن بهذا البرج، وهذا البرج مال بيع وشراء نخليه حلو، تجينا طيور حلوه مرتبا نخليهن هنا ونبيعهن هاي تجينا بيعه نبيعهن. هذا البرج اللي مال زناقي والرمادي، هذني الزوج، ذني يبقى لهن مو مشكلة. شوف البزارق نطيرهن، شوف مطيارهن شنو. انا يعني اخذتهن قال لي والله طيور كلهن عالميات، كلهن طيارات درجة اولى. فاحنا مثل ما يقول اذا ما نشوف بعيننا ما نحكم. حبايبنا لا تنسونا باللايك والاشتراك، ونريد شوية مشاركات للفيديو، وان شاء الله كل يوميا ان شاء الله نسوي لكم ترتيب حلو ونسوي لكم واس حلو. تحياتي لكم، مع السلامة.